الجمهور بيعمل اللي هو عايزه. بعض الإعلام والصحافة عم بتصيغ الموضوع لمحاربتي شخصيا. نحن دائما بنحب قديش انه انت دبلوماسي، خصوصي مع جمهورك، وبتحب جمهورك وبتدعم جمهورك. كمان مؤخرا بالموقف اللي صار معك بحفلة بغداد، معقول شي يوم الشامي يقول انا مبطل بدي حدا يطلع معي على stage وتكتر security؟ انا اصلا بكتر security، انا بجرب قدر الامكان ما يطلع حدا على المسرح لانه المسرح له حرمه، بس الجمهور بيعمل اللي هو عايزه. والله صراحة يعني الجمهور بيعبر عن محبته بالطريقة اللي بده اياها، وانا بعتقد هي المشكلة مش بالجمهور، أنا بعتقد المشكلة بكيف الإعلام، بعض الإعلام والصحافة عم بتصيغ الموضوع لمحاربتي شخصيا، لأنه هي محبة من جمهور إلى فنان. لا أعتقد أنه أمر شاذ أو غريب عن الواقع، قد حدث تاريخيا جدا وما زال. أنا بالنسبة إلي دائما مع الجمهور لآخر نفس، لأنه أنا واجب يكون مع الجمهور لآخر نفس بالموسيقى وبالدعم وبالعاطفة. يا ربكم بحبكم كثير.